السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى الف خير. اليوم راني جبتكم اروع اسهل recette تاع فطائر mini pizza، de toute façon كما تبغوا سموها. L'essentiel بواحد العجينة بنينه ساهله خفيفة ريشه كي القطن. غادي تشوفوا هنا كيفاش راني ندير فيها. هنا كانت بردت وراكم شفتوها كيفاش راهي خفيفة. ندسوها رمضان، نديروها مع الحريره مع الشوربة، جينا vraiment روعه. غادي من تسيوها سيوها de préférence سيوها قبل رمضان باش تعتمدوا عليها في رمضان، تكون في الطابله تاعكم ما تخطيكمش. Alors نروحو نشوفو les ingrédients. نبداو ب la pâte. عندنا هنايا وحده هذا petit suisse، sinon نديرو yaourt nature. انا درت هذا ال fromage nature كان عندي petit suisse، mais نتوما ديروا yaourt nature تخرج لكم تاني كيما تخرج بهذا. وحده petit suisse، زوج تاع ماء غير بالعبر هذاك، ونص نتاع زيت. Alors ولا درنا واحد yaourt nature، قابسه تاع yaourt nature، غير بهذيك القابسه نديرو زوج نعمروها ماء دافي ونص تاعها نتاع زيت، مغرف كبيرة تاع خميره الخبز ومغرف كبيرة نتاع السكر، ونخلطو غاية ونديرو وحده بياض البيض. والصفار نخلوه من بعد نديرو به هذاك le tour تاع الفطائر تاعنا. ونخلطو، قلتلكم نديرو غير بياض البيض. ونديرو هنايا الفرينة. الفرينة هنا ما نجمش نقول لكم شحال. L'essentiel la pâte تاعنا ما تكونش قاصحة، هي السر تاع هاد الفطائر ولا تاع mini pizza ولا la pâte تاعنا تكون تتلصق باش تخرج لنا غاية. راني ندير في الفرينة ونديرو الخميره الكيميائية وحده la levure chimique، فرفاره، حنا في وهران نقولوها فرفاره. Alors نعاود نذكر معكم، نديرو هذاك petit suisse كبير، sinon نديرو واحد yaourt nature، وغير بديك القابصه نعبرو زوج تاع ماء دافي ونص نتاع الزيت، مغرف سكر، مغرف خميره الخبز، ونبداو نديرو في الفرينة هنا، ونديرو وحده la levure chimique والملح، وحده بياض البيض، والصفار نحتفظوا به من بعد نديروه في le tour. راكم تشوفوا هنا هذا وين تفكرت الملح. Voilà هنايا من بعد ما تلمتي la pâte نديرو مغرف نتاع الدهان. هنا نجمو نستغنوا على الدهان، mais الاولى من نديرو هذاك النص تاع زيت نديرو وحده معمره تاع زيت وما نديروش الدهان. بصح بهذا الدهان غتعطينا واحد الطراوه واحد البنه بانت لي خير. سيتها déjà بالزيت تخرج غاية، ولا كي نزيدو لها هذه المغرف تاع الدهان نديرو غير نص تاع زيت تجينا احسن. Alors نعاود نقولها لكم، الا بغيتو تستغناو على هذا المغرف تاع الدهان تاع الزبدة، نص كاس، نص هذاك ال pot نتاع اللي درناه ما زيت نديروه كامل نعمروه وما نديروش هذا الدهان هنايا. هنا من بعد ما تلمت لي la pâte هاكو شفتو بلا عجين بلا درك ما والو، والعجينه vraiment طرية. نحطوها في ال récipient تاعنا ونغطوها ونخلوها تخمر. نروحو نوجدو la sauce تاعنا. هنا نديرو la sauce fromage، ها راهي بنتي جات déjà ça y est بدات لا انا نخدم لا انا ندير لا انا. Alors نديرو مغرف نتاع فرينه ومغرف نتاع دهان، انا كي جات بنتي نستني حتى في plan de travail تاعي ما مسحتهاش ما با كيما كنت نعجن، وخرت récipient وبديت ندير في la sauce. زوج كيسان تاع حليب، مغرف فرينه مغرف دهان، زوج كيسان تاع حليب. قالت لي انا اللي نحطها وخري يديك وانا نحط وحدي. ونزيدو شوية ملح شوية حرور ولا سلسفيندا. وهنا الفرomاج انا شفتو حطيت الملح. الفرomاج نوصلو نحطو حتى 6 حبات تاع portion. وانتم ولا كان عندكم هذاك تاع الطياب نحطو morceau مليح تاع الفرomاج ونبقاو نديرو فوق النار ونخلطو. انا هنا درت 6 حبات تاع portion. تاني هنا جاتني قالت لي لا انا عطيني نحط. وليت كل ما ندخل الكوزينة من نشوفها متبعتني نعرف بلي غادي ندير كوارث في الكوزينة. Parce que تبقى عليا، لا انا نحط، لا انا ندير، انا نطيب، انا نعاونك، انا ندلك. Alors هنا حطينا 6 حبات نتاع portion، ونردوهم نحطوهم فوق النار حتى يغلو وتتقل لنا هذيك. شفتو، غير تتقل، تغلي واحد 2 minutes ولا نطفو عليها. هنا نجو الحشو اختياري. انا كان عندي شوية viande hachée، mais هاد الفطائر je préfère ديريهم بال poulet haché ولا بالاسكالوب، حتى بال thon يجونا روعه. انا ما كانش عندي، درت هنايا viande hachée، درت شوية ثوم غبرة وشوية ملح وقليتهم، ما درت ني دهن ني والو، parce que ال viande hachée كانت عندي شوية مشحمه. هنا la pâte من بعد ما خمرت لنا، نجو هنا انا قسمتها على 9، جاو شوية كبار، نجمو نصغروهم، قسموهم على 10 حتى ل 14 الا بغيتوهم vraiment يجو صغار بزاف. ونسقموهم هكا دويرات ونحطوهم فوق ال plan de travail تاعنا ونبداو نخدمو. نعاود نولي معاكم الحشو، la farce تاعها. انا درت viande hachée، قلت لكم نجمو نديرو اسكالوب ولا poulet haché، نديرو فيه شوية موطارد، شوية حرور، شوية ملح وشوية قزبر يابس، غير شوية à peine، شوية توم غبرة، ونقلوهم غاية ونديروهم من الفوق كيما غادي نديرو دروك. Sinon ما كان عندنا ni viande hachée، ni poulet haché، ni escalope، نديرو بال thon، جينا تاني بنينه بزاف. هنا درت كيما قلت لكم 9 حبات وكانوا كبار، كل واحد كلا حبه، c'est bon شبعات. الا بغينا نصغروهم تخرجنا شحال من حبه. هنا فوق ال plat تاعي كيما راكم شفتوا، انا درت papier cuisson. اللي ما عندهاش papier cuisson دير شوية دهان تدهنه ال plat تاعها، ونحلو la pâte غير هكا، نخلو هذوك les bordures، هذوك الحاشية تاع الفطائر تاعنا ولا البيتزا، de toute façon ما عرفتش كي نسميهم، كيما تبغوا سموهم، l'essentiel يجو بنان بزاف وخفاف. ونعطوا وقتها تاع الخميره، العجينة نعطوها وقتها تخمر لنا غاية كيما شفتوا حتى تضاعف لي الحجم تاعها. ونسقمهم كاع كيما هكا. انا في plat واحد درت 5، وفي plat زوج درت 4. هادوك le tour تاعها تجي بنينه بزاف وتجيك شغل هكا طرية، même هادو كي يبردونا يبقاو لنا هما، ندخلوهم غير شوية الفوق نحموهم، تحاسبوهم جدد. Alors في رمضان ان شاء الله نجمو نطيبوهم même قبل. Des fois كاين شحال من وحده ما تبغيش وقت المغرب تقعد تجاري هنا ولهيه، شو تبغي طيب صوالحها قبل وتقعد à l'aise، تحمي غير الفوق تاعك، تعاودي تدخليهم وتحطيهم، يحسبوك تم تم طيبتيهم. هنا في الوسط نتقبوهم بشوية تاع فرشيطه كما كنتو تشوفوا فيا، وفي le tour هذاك الصفار اللي خليته درت معاه غير شوية قطرات نتاع الخل ودرته هنا في le tour. وإذا كان عندك سانوج ولا كان عندك كاش حاجة ديريها من الفوق، sinon نخلوهم غير هكا بالصفار البيض، parce que هذاك البياض درتهم في la pâte. راني درت كاع le tour. نحكمو هذيك السانوج اللي كان عندي درته في le tour تاني، وال هذيك la sauce تاع الفروماج اللي طابت لنا، هي كيما البيشاميل زدت فيها الفروماج وصاي، درتها تبرد وغطيتها في واحد ال bol. من بعد نجيبه نخلطهم تكون باردة كما راكم تشوفوا، وندير هنا في الوسط نسيوك شور شوية نعمروها باش ما تجيناش ناشفة، ماشي تاني مشمخه كاع، مغرف كبيرة معمره في كل وحده. Voilà، نحكمو هذاك ال viande hachée، ونجمو كيما قلت لكم نزيدو معاها شوية بصل، شوية فلفله، شوية، هنا اختياري. انا درتهم simples على جال الصغار باش ياكلوهم، parce que هادو انا درتهم لهم كشغل مع العشية باش ياكلوهم وقعدوا كشغل شبعانين العشاء، parce que شبعوهم. درت على جال الصغار، ولادي ما يبغوني بصل ni فلفله، درتهم لهم simples. نتوما قلوا شوية بصل ديروه ثاني من فوقه، même كون ديروهم بال thon ولا الاسكالوب ولا poulet haché، ولا نقلو شوية بصل من الفوقه، شوية زيتون، شوية فلفله، نقيسوهم من الفوقه يجونا غاية. انا درت juste ال viande hachée وال fromage râpé. هنا لما عندنا fromage râpé نجمو نستغناو عليه، parce que هذه la crème تاع فروماج تكفي. انا كان عندي شوية كوده راني درتها من الفوقه، وال four تاعي كان حامي، راني دخلتهم خليتهم يحمروا من تحت، انا شعلت عليهم من تحت ومن الفوق. الا عندك four يشعل غير من تحت من بعد من الفوق شعلي عليهم من تحت، كي يدون هذيك la couleur dorée نعاودو نشعلو عليهم من الفوق. Alors نتمنى تعجبكم la recette وجربوها ان شاء الله. وغادي نقسم هنا الحبة قدامكم باش تشوفوها كيفاش هذيك الطراوه تاع la pâte هنا كانت بردت، ماشي تقولوا راهي حامية راهي طرية. Alors à la prochaine ان شاء الله مع recette جديدة. بسلامه.